السلام عليكم. La star ديالنا ديال اليوم هو واحد la star نجم من حديد. ايه، علاش قلت نجم من حديد؟ حيت منو خداو الفيلم ديال Iron Man اللي هو كيعكس الشخصية ديالو. علاش؟ غادي نعرفو من بعد علاش. هاد la star ديالنا عنده الاسم واللقب. الاسم ديالو اسم ديال شهر 9، واللقب ديال واحد العنوان ديال واحد الفيلم ديال جيم كاري اللي هو The Mask. الا جمعناهم كيعطيونا ايلون ماسك. ايه، la star ديالنا هو ايلون ماسك. ايلون ماسك تزاد في 1971 في جنوب افريقيا، ولكن الاصل ديالو كندي، وهو نيت ناضي كندي، وعليه خرج ال disque ديال ناضي كندي. لا غير ضحك. اللي بغيت نقول لكم على ايلون ماسك، باش يحقق الحلم ديالو مشى للميريكان فعلا، لان الميريكان هي بلد الاحلام. ملي مشى للميريكان تما وداعا للفقر، دار بزاف ديال الشركات اللي مشهورين، هاد الشركات اللي كتشوفوا، ومنهم تانسبيرا السمية ديال تويتر. فاش شرا تويتر دار السمية ديال تويتر داروا X، على ديك سبيس اكس. واللي بغيت نقول لكم على ايلون ماسك هو سيدي مول باي بال. يا سيدي، بغيتي تصيفط العاقه ولا شي حاجة ضروري خص يحسب لك فلوسك عادي، مد احمد. وخدام دابا على مشروع ديال واحد الفكرة ديال واحد الشريحة اللي غتكون في الدماغ ديال بنادم. بنادم غيبدا يخدمو على ال télécommande، لا كيف كنقولوا غير ضاحكين. هو بغى يدير على قبل الناس المعاقين، يعني كتعاون على الناس النطق واللي ما كيدويوش واللي ما كيشوفوش. المهم هذا المشروع عنده en cours، واش تقبل واش ما تقبلش باقي، لان فيه بزاف ديال المسائل من الناحية الانسانية ومن الناحية العلمية، وانا ما غاديش نعرف اكثر من الناس اللي مكلفين بالامور. ما علينا، انا علاش اختاريت ايلون ماسك؟ اختاريت ايلون ماسك علاش؟ حتى هو دار stand-up. اي يا سيدي، دار stand-up، ما داروش على الفلوس، هو عزيز عليه ال comique وعزيز عليه الميديا، ودار stand-up في واحد البرنامج اللي كنت هضرت عليه سميتو SNL Live، يعني Saturday Night Live. وداز في هاد l'émission هادي، وايلون ماسك كان مع علاقة مع الطليقه ديال جوني ديب، ولكن هو خاف ما كملش معاه، خاف من جوني ديب اللي شدو وياخذوا رهينة من الرهائن ديال les Pirates des Caraïbes. كنضحك معكم. اللي بغيت نقول لكم على ايلون ماسك، ما عندوش مستحيل وما عرفناش فين غيمشي. هو كيتمنى الى مات، قال لك بغى يتدفن في المريخ. السلام عليكم.